مساء الخير أو صباح الخير على حسب الوقت اللي عم تحضروني فيه. المهم تكون كل أوقاتكم سعيدة وكلها طاقة إيجابية. حابة رحب فيكم كلكم وقلكم أهلا وسهلا فيكم. وفعلا القناة بوجودكم عم تكبر وأنا سعيدة بالكل. ولكل المشاهدين يلي عم يحضرونا وبعضهم ما اشتركوا، يلا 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 اشتركوا بسرعة وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. أما المتابعين حبايبي فبتمنى لكم كل الأوقات الطيبة، وبتشكركم دايما على كل التعليقات الحلوة يلي عم تعطيني طاقة إيجابية، فشكرا لكم كلكم. أما اليوم حبايبي جولتنا حتكون كتير ممتعة وحلوة. بصراحة حتكون بوسط مدينة ألانيا بالأسواق، ورح نعمل كمان أحلى جولة بحرية مسائية، فبتمنى هيك من كل قلبي إنه تنال إعجابكم. وإذا عجبكم الفيديو حبايبي لا تنسوا تكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم فيه، أوكي؟ فهلا حبايبي هيا بينا. مثل ما لكم شايفين حبايبي الطريق كتير ممتع وحلو، بس للأسف دايما يعني المسا بيظلم المشاهد والتفاصيل الحلوة. بس بصراحة كان الطريق حلو، ومعظم طريقنا كان أوتيلات 5 نجوم، يعني بتحسوا انه فعلا مدينة سياحية بامتياز. وهلا حبايبي وصلنا لأول مركز تسوق، عبارة عن مول متخصص ببيع المعاطف الشتوية. فحبينا هيك نعمل جولة فيه. وهلأ رح تشوفوا الموديلات تبع هيدي السنة. بصراحة مركز حلو ويعتبر من المراكز الراقية، وبنفس الوقت فينا نقول حتى أسعاره شوي يعني فينا نقول مرتفعة إلى حد ما. بس طبعا دايما في لكل شيء له سعر، وموديلاته متنوعة وبتناسب كل الأذواق. فحبيت هيك أعملكم جولة صغيرة بهيدا المكان، ونطلع على أحدث الموديلات مثل ما لكم شايفين. وفعلا كان في موديلات حلوة متنوعة. بتمنى تنال إعجابكم. حبيت تشاركوني بكل لحظة كنت فيها بهيدي الجولات، وتاخدوا فكرة عن هيدي المدينة وهيدي الأسواق الموجودة فيها. ومثل ما لكم شايفين حبايبي المعاطف كلها شتوية، وخاصة نحن صرنا على أبواب الشتوية، والجروب معظمه من روسيا، بتعرفوا الشتوية عنا طويلة بروسيا. فشافوا انه خيار مناسب لإلنا، فتسوقنا من هيدا المكان. يلي حابب يشتري بيشتري، او في موديلات والله مثل ما لكم شايفين متنوعة. بس يعني انا من ناحيتي ما حبيت اشتري شي، لانه بصراحة عندي يعني وشارية يعني عن جديد، فماني مضطرة اشتري يعني. وحتى ما في عندي مجال. ما بدي شيله واشحن وهيدي القصص، مثل ما بتعرفوا واحد رايح رحلة سياحية لا اقل ولا اكثر. وهلأ تقريبا فينا نقول وصلنا على الأسواق الشعبية. فعلا حلوة ومتنوعة مثل أي أسواق شعبية من نشوفها بأي بلد. فينا نقتني من هون الهدايا التذكارية. طبعا أنا اشتريت كتير أشياء هيك هدايا تذكارية، وفي أشياء كتير حلوة. وبصراحة الجولة كانت كتير ممتعة، لأنه الطقس كتير حلو. دايما بنعرف أواخر الصيفية بتكون الحرارة معتدلة، فأنا بفضل فعلا إنه واحد إذا بده يعمل سياحة برواق يطلع بهيدا الوقت، كرمال إنه تكون الحرارة معتدلة. لأنه ببداية الصيف مثل ما بتعرفوا بتكون كتير الحرارة مرتفعة. وهلأ وصلنا للأشهر دائما بتركيا، هو بائع الآيس كريم. مثل ما لكم شايفين والله دوخة للصبية المسكينة، فأنا حبيت هيك أخذ لكم هيدي اللقطات الحلوة. بس أنا أخذت بصراحة من عنده آيس كريم، بس اشترطت عليه ما يعمل معي هيدا الشي. مثل ما لكم شايفين. وهي حبايبي أخذت الآيس كريم وقلت بجربها معكم. فعلا لذيذة، واحد بيستمتع لما بياكل الآيس كريم بهيدي الصيفية الحلوة. ففعلا بتعطينا إحساس حلو. واللي لفت نظري فعلا بشوارع هيدي المدينة، كونها مدينة سياحية بامتياز، كتير مهتمين بتفاصيل الشوارع. فمثل ما لكم شايفين حبيت هيدا الديكور اللي عاملينه من الأناديل، الإضاءة فعلا شي حلو. كمان حبيت شارككم بهيدي المشاهد الحلوة.
وفينا نقول إنه المدينة التي لا تنام، يعني كل ما تأخّر الوقت كل ما بيزيدوا الناس واللي يعني المستضعفين اللي عم بيتمشّوا، اللي عم بيشتروا، وخاصةً إنه الأماكن هون مليانة يعني كافيهات ومطاعم متل ما الكم شايفين، يعني فيه الواحد يستمتع بوقته بشكل كامل متل ما الكم شايفين حبايبي. آآ فكل ما تأخّر الوقت فعلًا لاحظت إنه بتعجق أكتر وبتزدحم. مدينة سياحية بالنهاية. طبعًا حبايبي أنا مش أول مرّة بزور تركيا، بس أول مرّة بزور مدينة ألانيا، فلذلك حابة هيك تشاركوني بكل هيدي التفاصيل وتستمتعوا فيها معي. فباتمنى لكم كل الأوقات الحلوة بالمشاهدة. وتقريبًا حبايبي خلّصت الجولة بوسط مدينة ألانيا، وفعلًا استمتعت فيها لأنكم موجودين معي بهيدي الجولة الحلوة. وهلأ لوين رايحين يا حزركم؟ هلأ رايحين على مكان أنا كتير متحمسة لإله. طبعًا وصلنا للواجهة البحرية لمدينة ألانيا أو الكورنيش البحري فينا نقول. أول ما بيجينا هيك بجهة اليمين بقمة الجبل فوق متل ما نكون شايفين قلعة ألانيا، هيدا السور المضوى بالإضاءة الصفرا، هيدا سور القلعة. ومقابلنا هيك بالضبط على الكورنيش في مجموعة كبيرة من السفن، سفن القراصنة بيقولوا عنها، فأنا كتير متحمسة إنه أعمل جولة بحرية بوحدة من هيدي السفن، وحاسة حالي هيك عندي مغامرة فهيا بينا. واخترت هيدي السفينة لأعمل فيها الجولة البحرية الفايكنج. فعلا جولة كتير أنا متحمسة لإلها وخاصة إنه أنتوا معي. فحبيت هيك صور لكم وعيشكم هيدي المغامرة الحلوة بالأجواء البحرية وأجواء القراصنة، وهيا بنا إلى جزيرة الكنز. مثل ما لكم شايفين حبايبي من داخل السفينة وخارج السفينة. فعلا المشهد بشكل عام ساحر، بس أحيانا هيك المساء يعني يعني إله سحره، بس بصراحة ما بيأرجيكم كل التفاصيل. بس أنا بصراحة بقولكم إنه المشاهد كانت بتاخد العقل، وهيك إلها سحر الخاص. أكيد بالنهار كمان إلها سحر خاص، ومجموعة من السفن العديدة حد بعضها بتحسوهم من السفن الأثرية، يعني السفن الشراعية القديمة اللي كنا نشوفها بالأفلام. ففعلا أنا كتير استمتعت بالمشاهد، وهيك عندي إحساس المغامرة. فخليكن معي بهيدي المغامرة الحلوة. وحابة أعطيكم فكرة حبايبي عن هيك جولات بحرية فعلا منا غالية، الأسعار جدا رمزية، تقريبا $5. يعني ممكن أي حدا يعمل هيك جولة، أسعارها جدا معقولة. وبنفس الوقت حبايبي يعني فعلا ممتعة إنه بتطلع ساعة هيك بعرض البحر تستمتع بالمشاهد. أكيد يعني مثل ما قلت لكم إذا واحد بحب يعمل الجولة صباحية أو مسائية على حسب وقته. فأنا كتير مثل ما لكم شايفيني هلأ عم بنتظر السفينة لحتى تمشي، وعندي هيك حس حلو بالمغامرة، مستمتعة بالوقت اللي أنا فيه، وخاصة إنه أنتوا معي. وهلأ مثل ما لكم شايفين حبايبي السفينة مشيت، وفعلا المشهد بياخد العقل، مشهد ساحر. فعلا الليل له سحره الخاص، وخاصة هيدي الإضاءة المنعكسة على وجه البحر روعة، يمكن من أجمل ما ممكن نشوف. وبشكل عام بتمنى هيك تكونوا مستمتعين معي مثل ما أنا مستمتعة كتير كتير بهيدي الجولة البحرية. وبنصح حبايبي يعني اللي بيروح لأماكن بحرية فعلا يعمل جولات بحرية، غير إنه إلا إذا بيعاني من دوار البحر بشكل عام أكيد ما بنصح، بس اللي ما عنده هيدي المشكلة يغامر. هيك مغامرات حلوة. وفعلا بيوصلنا إحساس وهيك طاقة جديدة لروحنا، يعني بتحسوا إنه نفسيتنا تجددت. ومثل ما لكم شايفين هيدي السفينة الحلوة اللي كانت مرة حدنا، فعلا المشاهد حلوة، سفينة رايحة سفينة جاي.
عم نستمتع بالأجواء بشكل عام. وفعلا حبايبي يعني مشهد الحبال من السفينة وهيدي القصص يعني عن جد بتحسوا حالكم بهيك بفترة زمنية تاريخية. هي فعلا سفينة خشبية، يعني مو انه والله مثل السفن الحديثة، لا. فأنا حبيت يعني انه هيك شيء أثري سياحي حلو. شايفين هيدي السفينة كمان نفس الشي سفينة القراصنة. بس بالواقع كانت أكيد أوضح وأحلى. ونحن بقلب السفينة بينزلوا هيك رغوة على الناس عشان هيك يعملوا أجواء حلوة، أجواء سياحية بشكل عام. وجولة ممتعة بصراحة، بتمنى هيك يكون وصلكم إحساسي اللي أنا حسيته. وطبعا حبايبي آخر شي بتمنى تكتبوا لي بالتعليقات إذا عجبكم الفيديو، وإذا أنتم جداد على هيدي القناة لا تنسوا تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. ولا تنسوني حبايبي باللايك والشير. وآخر شي حبايبي لا تنسوا لايك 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 لايك. وهي نحن بطريق العودة للمرفأ إذا فينا نقول، ونحط المرساة ونوصل لجزيرة الكنز. باي باي.